هل في حالات فعلا عندها توحد وتشخصت على انها توحد واكتشفنا بعد كده في الاخر ان ما كانش عندها توحد والتشخيص كان خطأ؟ ده بيحصل، واحيانا كتير يعني بيحصل بشكل مفرط وبزياده. لكن هل التشخيص الخطأ مؤذي للطفل ولا مش مؤذي؟ هل التشخيص الخطأ دوت بيساعد الطفل ولا ما بيساعدوش؟ انا عن نفسي ببقى مبسوط جدا لما طفل بتشخص خطأ. ليه؟ لان انا لو انا عندي شك ان الولد ده عنده توحد وابتديت اشتغل معاه بدري، وفعلا طفل التوحد بيفرق وبيتحسن كتير. عشان كده تشخيص الخطأ مش حاجه تزعلك، ده بالعكس دي حاجه تحميك. ازاي والتفاصيل هنشرحها كلها دلوقتي، خليكوا معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على التشخيص الخطا للتوحد. حالات كتيره جدا بتجيني ممكن تكون متشخصه غلط قبل كده. انا عن نفسي ممكن ابتدي اشخص ولد بالذات في السن الصغير دوت، وممكن يبقى التشخيص بعد فتره يبتدي يطلع غلط. انا بزعل من كده؟ اطلاقا انا ما بزعلش من الكلام ده. ليه؟ عشان التشخيص الخطا لو فعلا الطفل ده عنده توحد وانا شاكك وخفت عشان اشخص غلط، الولد ده ممكن يبقى توحد وتفوت الفترة المهمة الأولانية اللي بيتحسن فيها الولد بسرعة، وابتدي الولد دخل في التوحد بقوة والولد بقى عنده صفات كتير. ساعتها التدريب معاه بيبقى صعب معايا. لكن قبل ما تبتدي أحب أنوه إن مركز الدكتورة حنان محمود في إمارة عجمان في الإمارات العربية المتحدة، مركز الأوج، هو مركز موجود عشان يخدم أطفال التوحد بجميع درجاتهم. والمركز ده تحت رعاية الدكتورة حنان محمود، واحدة من أفضل دكاترة أطفال التخاطب المتخصصة في تدريب وتأهيل أطفال التوحد. انا عن نفسي ببتدي اشخص طفل التوحد من سنة ونص، احيانا بشخصه قبل كده. يمكن ده علميا ولما اجي اتكلم بالكتاب بيقول ايه، يعني مش صح ان انا اشخص في سنة ونص، كويس. ولكن نفترض جدلا ان الولد ده انا شاكك عنده مثلا 3 صفات توحد، والولد ده عنده 1 و4 شهور ولا حتى 1 ونص، كويس. والولد ده قلت لا لسه بدري، وازاي تشخصه وسيبه واديله فرصته، كويس. وقعدت مستني كمان 2-3 طلعت صفة جديدة، كمان 2-3 طلعت صفة جديدة، كمان 2-3 طلعت صفة جديدة، وصل لغاية سن 2.5 سنة. كل صفات كانت فيه لما كان عنده 1 ونص ولا 1 و4 شهور كان عنده 3-4 صفات، وانا قلت لا مش هقدر احكم عليه، استنى شوية. فالولد بقى عنده 2.5 سنة، خلاص كل الصفات نزلت فيه وبقت موجودة فيه، خلاص الولد عنده توحد، يلا نبتدي نشتغل معاه. طيب ده جميل وظريف، وناس كتير العلم بيقول لازم تعمل كده، انا معاكم. ولكن السؤال هنا بقى، الفترة من سن 1.5 لغاية سن 2.5 دي انت عملت فيها ايه؟ ولا حاجة. بمعنى ان انت سبت التوحد يدخل جوه ابنك ويبتدي يتمكن منه ويزرع نفسه جواه، والولد يبتدي يتعود على صفات التوحد، يتعود على طريقة التوحد، يتعود على الحاجات اللي بيعملها التوحد لغاية ما بقت جزء منه. وجاي بعد كده عند 2.5 تقول لي يلا نبتدي نشتغل. 2.5 ما انكرش ان هو برضو سن مش صعب ان انت تقدر تشتغل فيه، لكن لما بتشتغل من سن 1.5 كفاية اقول لك حاجة واحدة بس، انت الصفة قبل ما بتدخل جوه ابنك انت منحها. بمعنى ايه؟ بمعنى في فرق لما التوحد يجي يدخل جوه ابنك وانت من الاول منعه، فرق كبير جدا لما التوحد خلاص دخل جوه ابنك وانت عايز بقى يلا بقى نبتدي نخرجه ونبتدي نتخلص من صفات التوحد. اديكم مثال بسيط، لو مثلا طفل على سبيل المثال اول ما ابتدى مثلا على سن 1.5 سنة ابتدى يرفرف او ابتدى يمشي على اطراف اصابعه، كويس. لو انت سكت وسبته اسبوع 2-3 شهر، دخلنا في 2 شهور، العادة اللي انت سبتها دي خلاص بقت جوه روتين ابنك وبقت جواه، وفي الحالة دي هتجد مجهود ضخم جدا عشان تبتدي تتخلص منها. لكن ولما هو سنه صغير ابتدى يرفرف او ابتدى يمشي على طراطيف صوابعه، لاك وقفت له لا ما تعملش كده، لا مش هسمح لك تعمل كده، ويلاقي بابا غضب منه كأنك بالظبط ابنك راح يحط صباعه في الكهرباء وانت بتزعله لا ما تحطش ايدك في الكهرباء، وعملتها نفس المعاملة. ما عنديش ولد يرفرف، ما عنديش ولد يمشي على اطراف اصابعه ولسه مكتسب الصفة دي ما بقالوش اسبوعين، كويس. من السهل جدا في خلال 10 ايام اسبوعين تلاقي الصفة راحت فوريفر للنهاية.
لكن لو انت شكيت ان الولد ده توحد ولا مش توحد، لا لا لا، اسيبه. والصفات عماله تدخل وتدخل جوه ابنك وتترعرع جواه وتكبر جواه، وبعدين تيجي تتصرف بعد ما خلص بقت روتين جوه ابنك، دي بتاخد وقت كبير قوي. يعني انا مثلا، يعني انا لما بيجي لي ولد بشوفه في سن سنة ونص، انا ببقى شاكك 90% ان الولد ده طبيعي، وشاكك 10% ان الولد ده عنده توحد. انا عن نفسي دكتور احمد عبد الخالق انا بتعامل معاه على انه توحد الى ان يثبت العكس. بمعنى ايه؟ ال10% بس اللي انا شاكك فيهم دول كافيين ان انا اتعامل معاه كانه طفل توحد تماما 100%. ليه بقى؟ لان لو دلوقتي انا سبت الولد دوت وما اشتغلتش معاه وجيت اشتغلت معاه بعد كده، هاخد اضعاف المجهود والوقت والاستنزاف اللي الاهل بيستنزفوه عشان خاطر الولد يبتدي يتحسن، زائد فرق الخبره. لما اجي اشتغل مع ولد عنده سنه ونص مفيش خبره اصلا، وابتدي من اقاوم التوحد وابتدي اعلمه ازاي يتكلم وابتدي يلعب مع الاطفال ازاي وابتدي يتفاعل معاهم، فبيبتدي ياخد خبره التعامل مع الناس زيه زي الاطفال العاديين، فبالتالي انا ما خسرتش حاجه. طب نفترض العكس، انا اشتغلت مع ولد شاكك 10% توحد والولد طلع طبيعي، ايه التدريبات اللي ممكن اعملها لطفل طبيعي تاذيه؟ يعني مثلا لما ابتدي اعلم الولد ان هو يبص في عيني لما يتكلم، لو طفل طبيعي هتأذيه في ايه؟ لما ابتدي اعلم الولد ان هو يبتدي يقعد وابتدي اقعد معاه ونبتدي نلعب مع بعض، دي هتأذيه في ايه؟ لما ابتدي اعلم الولد ان هو يبتدي يسمع الكلام وينفذ الاوامر واحط له حاجات يجيبها لي، دي هتأذيه في ايه؟ لما ابتدي اعلم الولد انه ما يعملش حاجه لوحده وكل حاجه نبتدي نعملها مع بعض، دي هتأذيه في ايه؟ ايه اللي ممكن يأذيه الكلام ده في طفل طبيعي؟ فبالتالي انا بقول لكل ام شكه ولو حتى 5% ان عندها طفل توحد وسنه صغير سنه ونص لغايه السن السنتين، اوعي تستني، اوعي تقولي لا ابني ما عندوش حاجه، اوعي تقولي لا انا هستنى شويه واصبر. اليوم اللي بيروح في سن من سنه ونص لغايه سنتين، والله انا بحلف والله ما هتقدروا تعوضوه. المجهود اللي بيتبذل في سن سنه ونص لسنتين حاجه، والمجهود اللي بيتبذل بعد سن السنتين ونص ل3 سنين حاجه تانية خالص. ماما بتبذل عشرات اضعاف المجهود عشان تاخد نفس النتيجه. فعشان كده يا انا بكلم رساله لكل الامهات، اي ام عندها ولد شك فيه ولو 5% ان هو عنده توحد في السن الصغير ده، نصيحتي ابتدي معاه. حتى لو ابنك طبيعي صدقيني مش هيخسر، لكن لو لا قدر الله طلع فعلا عنده توحد، انت وفرتي وقت ومجهود لا تتخيليه، وفرتي مجهود ضخم جدا هتبذليه لما يوصل سنه سنتين ونص و3 سنين. وسرعه التحسن كمان غير الطفل اللي عنده سنه ونص وتيجي تشتغل معاه، الحاجه اللي انا بديها في خطه لام عنده 3 سنين 4 سنين ممكن بتقعد شهر، الولد ده ممكن يخلصها في اسبوعين. بيبقوا لسه التوحد ما بقاش جواه، فبالتالي نتائجه بتبقى احسن ونسبه شفائه بتبقى افضل. النقطه الثالثه هو ناس كتير بتتكلم على الشفاء التام. لما بتيجي تشتغل عن طفل سنة ونص او لغاية سن السنتين، انا ممكن اقعد انا وانت نتكلم على قصة الشفاء التام دي، وممكن نتكلم فيها واجاريك فيها واقول لك ممكن. ليه؟ لان السن ده لسه الولد قماشة بيضة، مفيش اي حاجة اتحطت فيه، فانت اي حاجة هتتحط بشكل غلط انت بتيجي وبتعدلها وبتظبطها من قبل ما تبدأ اصلا. فبالتالي الولد بيبقى تفاعله وكلامه واسلوبه وطريقته ونظرة عينه وكل حاجة فيه عمالة تتحسن وبياخد الخبرة. واهم حاجة بيبتدي يحب الحياة بتاعتنا بدري، بيبتدي يتأقلم في حياتنا بدري. فبالتالي بيوصل الولد سن عنده 3 سنين، طب روح اعرضه على اي دكتور في العالم كله لا يمكن يقول لك ان هو عنده توحد. ليه؟ انت اتخلصت من كل الصفات وابتدى يتعامل ويتواصل مع الناس، فبالتالي الولد يعني اموره بقت ممتازه. عشان كده لكل ام شاكه ان عندها طفل توحد في سن سنه ونص او حتى قبل كده، ماشي، ارجو انها تبتدي تتعامل معاه على انه طفل توحد الى ان يثبت لها العكس تماما، ان هو طفل طبيعي. ودي نصيحة بديها لكل أم، وصدقوني النصيحة دي خالصة لله. ربنا معاكم وربنا يسهل لكل الأمهات. كان معاكم دكتور أحمد عبد الخالق، ولو حد له تعليقات على الموضوع دوت يا ريت نكتبها تحت في التعليقات، وربنا معاكم بإذن الله سبحانه وتعالى.